وكيف تنظرون الى حملات عملية تمزيق الدعاية الانتخابية من قبل بعض الكتل؟ يعني خليني اقول لك شيء، النكته، يعني اكو خطيه دول يكيفون على هذا الموسم، يلمون خوش بيه خوش حديد، فيجون يشيلون شوية ماكو من الدعايات الانتخابيه، صاحوا يابا تنافس وهذا ضربني وهذا لان انا احسن منه. خو بالنهاية يعني هواي تجاوزات انا شفتها على الشوارع وعلى الجزرات الوسطية بشكل يعني ما اعرف شو اقول عنه. يعني المفروض انه اكو تدخل، مش شفت انا بلديه المنصور خوش يعني جاي يشيل بيهن بعض الاشياء المخالفه. بالنهاية ماكو التزام هواية بالضوابط، وانا اعتقد انه باب المفوضية راح يكون به غرامات كلش كبيره. يعني انا ادعوهم انه يكون على الاقل يعني مو هالكثره هاي، ماكو داعي. يعني ايش دعوه كل واحد خلف 1000 poster حديد بالشارع، وحده بصف وحده، يعني عذرا للتشبيه صايرة مثل المقبره، شايف طب المقبرة هسه الصور تقرا بالاسماء، ايش دعوه؟ وحده كافيه بمنطقة على خيلك وحده عالية واسكت. وهذا فهو اصلا المرشح يعني بهاي التصرفات انا اتصور هو جاي يستفز المواطن، لان صراحة المواطن من جاي يباوع هم جاي يضيع عليه الاشكال هذه. وانا ما معقوله، انا هم اقول مو معقولة اليوم يجي واحد ينتخب واحد على مود صورته حلو، لو على مود قذلته، لو على مود قاطع، لو على مود عقاله، احتراماتنا ليش ماكو هيك. اذا ما يخالق له تاثير معين هذا المرشح ويعرفه يروح ينتخبه. اما هذه الصور انا اتصور هي صايرة مزايدات من يقدر يخلي بها اكثر. وانا يعني اقول انه يجب ان تتحرك دوائر البلدية بشكل كبير برفع مثل هذه الاشياء. واتمنى هذا الحديد البلدية اذا تاخذه ما تعطي الامين بغداد، الامين بغداد مرشح، خاف انه بياخذهن يسوي شو اسمه يسوي دعاية. لا لا هاي النكتة، لا النكتة بس هي انا اقول لك انا بغالبيتها اللي شفتها في بغداد اكو تشوه بصري واكو مخالفات كثيرة في الجزرات الوسطية. يعني انا شفت متجاوزين على الشارع، تخيل يخلي قطعه كبيرة جزر بسيطة وسطية صغيرة، هسه شوية مو الشوارع شوية زغره والجزرات على مود يوسعون الشوارع، فقام يخلي الحديدة منها والحديده منها عبر طيب هذا ما نشاهده في الشوارع العامة في المناطق الشعبية في بغداد، لا في المشهد في المناطق الشعبية في مراكز بغداد. نعم منصور روح، كراده روح، يعني هذا تشوه بصري اول شيء. وانا اتصور يعني انا لو كنت ناخب واجي اشوف هاي الصور يمكن المرشح حتى اذا مقتنع انتخبه واشوفه بهالاشياء هذه من التجاوزات ما راح اروح صراحة، لان اقول هذا ممكن يتجاوز على الشارع باكر عقبه يتجاوز على حكم.